السلام عليكم، كي دايرين؟ كلشي بخير؟ هانيه، صحيحه، لاباس، العواشر مبروكه، صحيحه والسلامه. وباش ما كتمناو نبداو الفيديو ديالنا بالصلاة على النبي، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. يا اختي، هالنهار خرجت انايا السويقه، شحال هادي ما نفاس، ما عمرني ما جربت الكروسه. واليوم هو اللي جريت فيه الكروسه. اي يا اختي، ايوا اش غادي ندير على وجه شي ناس، على وجه شي ناس. الله يعاون كل واحد. طلقت سي محمد، حيد رايا، طلقت سي محمد. والله الا العواشر هذه هذا رايا هو اللي جعلني هاد النهار نتسخر بيدي. ايوا اش غادي ندير؟ المهم كان خاصني السميده ضروري، عاد غادي نصاوب غريبة ديال السميده. لا مابقاتش عندي، غادي نخويها هنايا. جبت هنايا 2 ديال الكيلو السميده، 320 ريال. هانتوما عرفتو راه في السويقه فرق شاسع ما بين السويقه والحانوت حداك. عرفتي شحال هادي هما عندي، اول مرة غادي نكتشف راه vraiment فيها 2 كيلو. يا سلام، صافي 2 كيلو ديال السميده. غنشارككم داكشي اللي جبت اختي كامل. هنايا جبت الربيع، هانتوما جبت الربيع 2 ب50، 2 قبطات ديال القزبر، وهنايا 3 بالمعدنوس، 2 قبطات القزبر و 3 المعدنوس. انا جبت سميتو المشماش ب 15 درهم. الطعم الاول تبارك الله ما خديناهش كاع، دابا راه الحمد لله غير موجود، خدينا 2 مرات. عرفتي السويقه كي دايرة، ما شاء الله ما شاء الله يا ربي، الخير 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 سيدي ربي، والله العظيم الا الخير سيدي ربي. كاين بنادم راه كتجري الكروسه غير بزز، وكاين حتى الخير موجود، ما شاء الله الخير موجود. عرفتو انا شحال هذا ما مشيت للسويقه، ولكن تما الدار قال لي تبارك الله هذا الخير هذا راه شحال هذا ما دخل السويقه. ايوا الحمد لله. هنايا جبت l'haricot ب 240 اللي هي 12 درهم. هانتوما جبت كيلو باش نطيب اليوم، نطيبهم ب l'haricot. هنا اختي شنو هو؟ هنايا خيزو والليمون. جبت الليمون ب 180، جبت كيلو ونص. كيضرب ليا التليفون، ما تحشمنيش التليفون، ما تحشمنيش. جبت كيلو ونص. هنايا حتى هو جبت 2 كيلو ب 140، 140 الكيلو. جبت 2. جبت اختي الصبانيخ اللي معاه حتى هي خصها تنقى. الصبانيخ هانتوما راه مهم نقيها، راه زوينة ولكن راه ضروري خصها تنقى. اجيو لهنا ازويشاتي، هنايا ازويشاتي. عرفتو باقية مع بيتي، باقية كنصور لكم فيديو غادي نحطو لكم دابا دابا دابا. هاد الحبة هادي 240. ندوق جديد من بين الزيت حاحو كي الحديد ونبيضو كي الحليب. وهنايا النعناع حتى هو باش نقية. نشوف شنو جبت اخر. نشارككم داكشي اللي جبت كاملو كاملو كاملو. هادي جبت 4 قبيطات د الباربه، باربه ب2 دراهم. خلاص هذا الخس ما عجبنيش، ما زوينش، ما جبتوش. حتى هو 2 دراهم وانما ما جبتوش. ولكن باش وصلت لرش الرطيب تماك حبسوا لي المرة. جبت الخيار، المهم غير 170 داكشي اللي درت. خيار غير 100 ريال، درت 4 الحبات، جاتني فيهم 170 ريال. وهذه خلاص هذه الثومه جديدة، كيلو ديال الثومه جديدة ب 15 درهم، ونص كيلو القديمة ب 20 درهم. المهم خديت كيلو جديدة حيت غادي نحطها هكا تزيد عاد تيبس، باقا خضرة، باقا خضرة. كيلو ب 15 درهم زوينة. باش انا قلت لهم الخير سيدي ربي، الحمد لله الحمد لله الخير سيدي ربي. صافي هذه هنا نقادها حتى هي، حيدها من الثلج، حيدها العويدات ديالها داكشي ونغسلها. شوفوا تبارك الرحمن الخيرات ما شاء الله. صافي هادشي اللي جبت، السميده وهادشي كامل 150 درهم، 150 درهم هادشي كامل تبارك الله. ايوا الحمد لله، اللهم ديمها نعمه وحفظها من الزوال. الله يخلينا ويخليكم على خير، والله يسهل على كل واحد باللي فيها الخير. وقال لك اللي خصها تحس بحر كما كيقولوا بحر الزمان، تخرج للسويقه. وماشي ماشي غير حيت راه ما عندكش ولا عندك، كتلاقي مع ناس رغم هادشي. بحال دابا اللي ميسر عليه الله راه كيجي زعما الامور مزيانه، ولكن اللي ما عندوش الناس كتشاكى من العيد وكتشاكى من هذا. لا اله الا الله. غير غادية هكا في الطريق وكنسمع الناس مساكن كيقولوا راه ما خديناش العيد اليوم، مشاو للسوق وما خداوش. ما عرفتش انا واش غير ما كيقنعوش، واش زعما vraiment ما كاينش، حيت السوق ديال السوق العروبية وداكشي راه اللي تسوقنا منه حنا الخير موجود وداكشي مزيان، ولكن ما عرفتش هنايا السوق ديال المدينة واش الناس ما كتقنعش شي، ولا الناس ما كتلقاش فعلا، الله اعلم. يعني ما مشيناش حنا للسوق ديال هنايا كاع نهائيا، ولكن فاش خرجت زعما غادي في الطريق وانا كنسمع الناس كيقولوا مساكن ما لقاوش، كيقولوا واحد راني مشيت وما لقيتش ورجعت بيدي خاويين، ما زعما ما خداو والو. ايوا كيقولوا زعما ما خدا حتى شي حاجة، ولا اله الا الله. هذا ما كان. الله يدير لي فيها الخير للجميع. نطلبوا على الله الصحيحة والسلامة وطول العمر يا ربي، ويسهل يا ربي على كل واحد. كما قلت لكم باللي كتب الله، الانسان يفرح وليداتو بداكشي اللي عنده. نسيت ما قلت لكمش، هاد الصبانيخ هادي 10 دراهم، يعني بلا ميزان، عطاها لي هكاك بلا ميزان، قال لي خذيها، قلت له دير لي 10 دراهم. ما عرفتش انا شحال. زعما شحال هكا الميزان. ايوا صافي، هذه هي الخضيره اللي جبت. ما جبتش الدجاج، ما جبت حتى حاجه، لا لحم لا والو. المهم الدجاج عندي، اللهم ديمها نعمه وحفظها من الزوال. ومرة اخرى كنقول لكم عواشر مبروكه بصحيحة وسلامه وباش ما كتمناو وتسناوني. دابا انا يلاه جيت وغادي نمشي ندير لكم المونتاج للفيديو ديال الصابلي. غادي ندير لكم المونتاج ديال الفيديو ديال الصابلي. دابا غادي نحطو مور هذا، حيت هذا غادي نقادو، غادي نحطو وعاد ندير المونتاج الاخر على ما نروح. كما شفتوني راه نبقى بجلابتي، غادي نرتاح شوية وهي هذيك ندير لكم المونتاج. ما تنساونيش من like و commentaire و partager، الله يعطيكم الخير. وخليو لي كومونتيرات ولايكات هكا على الفيديو فضلا وليس امرا. المهم كنبغي نوصل لكم الفكرة ونشارك معكم هذاك الشيء اللي كتب الله. هذا ما كان، وبسلامه، الى فيديو قادم ان شاء الله. bye bye.